عليكم، مرحبا بكم. مطبخ مع شرفتوني نورتوني في قناتي متواضعة. صلوا على الحبيب عليه الصلاة والسلام. نقولوا وصفتنا اليوم boudin، ولكن اليوم راح نديروه في الكوشة يعني rôti. والبنة واش نقول لكم، كي ندخل المطبخ شوفوا مع بعض كيفاش نخدموه. هاد ال boudin المفشش اللي سميته انا المفشش جا ما شاء الله. اكيد نتحصلوا واحد la sauce نكتبوا واش نزيدوا لها باش نقدموه معنا. قدمتو مع بطاطا وانتي قدمي كيما حبيتي. تجوزي عندي المطبخ، يلا نبداو في ال boudin تاعنا. واش نعملو؟ عندي لحم بقري مفروم وعندي صدر تاع dinde مفروم، يعني قطعه قطعه. هذه بالامانة commande تاع يعني زبونه وفيه بصحتها. قلت لها انا نرحي وحدي اللحم، جابت لي قطعه تاع اللحم وقطعه من الصدر. يلا كي رحيتو غسلتهم اكيد ورحيتهم. هنا عندي نص حبه بصله، عندي وريقات تاع معدنوس، عندي على راس المغرفه الصغيرة كامل مارغرين، على راس المغرفه كامل la moutarde، وسنة تاع توم. يعني وهنا كيف كيف واش درت هنايا؟ درت هنايا نفس القيس. عندك اللحم واش ندير له؟ مغرف تاع قهوة يعني مغرف صغيرة زيت، عكس الصدر تاع الدجاجة. عندك الماء هنايا كي كمية صغيرة مش حندير البيض، دائما نعوض البيض بالماء، قيس مغرف تاع اكل منا ومنا. خلاص هذو نروحو les épices، نديرو الملح بصح ما نكثرش، دوك تشوفوا علاش. ندير شوية ملح هنايا، ندير شوية ملح لهنا، parce que fromage، زيتون، cornichons، يعني كل حاجة فيها الملح. هذا التابل نحمرو به الدجاج، درناه دوكا في ال cuisses تاع ال dinde. ندير هنايا شوية، يعني نقولوا حنا ربع مغرف صغيرة وربع مغرف صغيرة. عندي فلفل اسود، انا ما نكثرش بزاف، ندير رشه صغيرة منه ورشه صغيرة منه. كمون اكيد نص مغرف منه نص مغرف منه، هذو الصغار، هذا تاع المغارف صغار. زنجبيل 4 مغرف منه، 4 مغرف منه. قعدنا الكركم 4 منا و4 منا. دركا خدمت اليدين، نعجن كلش، هذا نعجنه وحده وهذا نعجنه وحده. حطيت ورق الومنيوم، ورق الطبخ. واش ندير دوكا؟ ندير قطرات من الزيت ونمسح كامل الورقة هذه، قيس نص مغرفه هكا تكفيه، جوزوها كامل هكذا بال pinceau. voilà خلاص كملت. نجيبو دركا blanc poulet، هذا الابيض تاع ال dinde. voilà فرشو كامل هكذا، فرشتو كامل. واش ندير دوكا؟ ندير ال maïs هكذا، voilà cornichons قطعتهم دوائر صغار، roulé مقلش تاع الصح، هذا من ابداعي سميتو roulé مقلش. هي قالت لي roulé برك، جابت لي الدوزان وقاعدة نخزر فيهم وين نديرهم كيفاش نديرهم. يلا قلت دوكا واش ندير؟ ندير اللحم، voilà نحاول نجيب نفس الكمية ونبدا نوزع فيها فوقهم. مازال باش ندير الفرماجه، ما تقلقوش دوك تشوفوا كاش يجي. voilà voilà وجا قد خوه. دوكا ندير الفرماج، ما جابتليش انايا ما نخدم شتوني في العراس، نقول لكم دائما نخدم فرماجه ولا نخدم بربر. جبتي تاع الحب، ولكن شوفوا درتو حربوش، يعني حبه ديروها حربوش. هذه هي l'essentiel، ديروا الفرماج. نقول لكم مادام انا واش جبتي لي فرماج راني نخدم به. شتي انا ما نحبش نكلف واحد واش يجيب لي، كما قال واحد نكسر راسي، انا ما نكسروش راسو، نكسر راسي انايا ونبدع ونخرج الفكرة شابه. voilà درتو هنايا في الوسط. دوكا نجيب le blanc poulet اللي قعد كامل، نزيد نفرشو كيما فرشت الاولى le blanc poulet. كيما قبيلة نرجع ندير ال maïs وندير هذاك الزيتون، les champignons، المخلل. voilà cornichons، maïs والزيتون. voilà كملتهم كامل، اكيد شللتهم. دوكا ترجعوا تكملوا اللحم تاعكم. اللي ما عندهاش لحم بقري تقدر دير بال cuisses dinde ودير بالصدر، يعني حاجة حمراء حاجة بيضاء. هي جابت لي اللحم درت لها اللحم. ال cuisses تاع ال dinde اللحم ديالو يشبه الخروف، يشبه اللحم تاع الخروف، يعني يعطيك هذاك اللون الاحمر. voilà نكمل كامل نفرشو، بسطتو كامل هكذا حليتو. نزيد دوكا نجيب الفرماج في نفس المنطقة اللي درتو قبيلة. voilà خلاص هذه الطبقة الاخيرة هكذا. قلت لكم اللي عنده فرماجه ولا بربر هو اللي تاع les boudins، ولكن معليش حتى تاع الحبة هذا ويجي حتى انا في داري ندير الحبة، ما كذب ما والو. بسم الله. راني اليوم ما تمسوش دوكا هكذا الاولى هكذا دائما هكذا هكذا باش تجيكم bombée، ما تبطا هكا، ما ديروهاش هكا، ما تطبزوهاش يعني. زيدي لوي وديري هكذا، زيدي لوي وديري هكذا. والله نعطيكم الوصفة من قلبي، خدموا فقط دني ليك هكذا، نقلب عليكم باش تشوفوني. شوفوا نقلبوا باش تشوفوني، شوفوا هكذا واش ديري دوكا. شوفوا هادو تغلقيهم هكذا، شوفوا تغلقيهم هكذا. صدقوني un boudin كيما هكا جوزيه مع فريت ولا صوص فيها champignons ولا فيها زيتون، فيها خير وبركة، بلا ما دير طراف تاع الدجاجة، صدقوني هما وشان. voilà شوفوا باش يجي كاع الشكل ديالو شباب. شوفوا بصحتو. دوكا نغلق عليه احكام، اكيد نغلق عليه باحكام. شوفوا هنايا تزيري عليه وهنا تزيري عليه. الالومنيوم اكيد يزيد يعاوننا. voilà شوفوا الالومنيوم نزيد واحدة اخرى. علاش؟ parce que السنيوه راح ندير فيها الماء اللي يدخل الكوشة، نزيد لها واحد الومنيوم. voilà زدت له الومنيوم. دوكا نجيب هذاك ال plat يدخل الكوشة. درت ال boudin في السنيوه، شعلت الكوشة على 200 درجه عند ربع ساعة من سخنت. دوك نحط السنيوه داخل الكوشة وندير لها الماء سخون نعمه هكذا باش الالومنيوم ما يلصقناش في السنيوه. ولكن كي ديروا السنيوه داخل ال cuisinière باش ديروا الماء باش تقدروا ترفدوها وما تحرقوش روحكم، الماء سخون اكيد. شوفوا معايا بسم الله، الماء سخون. كي تشوفوا الماء نشف زيدوا ديروا الماء سخون هكذا، ما تعمروش السنيوه. voilà حوالي درت لي اقل من نص ريتله اقل. نغلق الكوشة دركا ساعة سوا سوا وجبدتو من ال four ال roulé تاعنا. شوفوا هذيك العصاره او العصير تاعو le jus تاعو اللي تلقوا اكيد ما نرميوهش. دوك تشوفوا واش نزيدوا له باش نقدموه معاه. اللي حبيتيها بهذا اللون يعني ما تعودش تحمريه، خليه هكا، ولكن ملاحظة يتقطع هو بارد تماما باش ما يعذبكش في التقطاع. شوفوا كيفاش جانا lisse parce que ريحيتو في الدار. الملاحظة الثانية انا حبيت نحمرو، لازمني نزيد له التحميره تاعو اللي هي les épices نحمرو بهم. دوك تشوفوا واش ندير له باش نحيلو كامل هذا ال papier ونخليه يتحمر. voilà باش نحمرو هذاك ال roulé تاعنا واش نديرو له؟ مغرف صغيرة تاع الموتاد، مغرف صغيرة ماركاري، مغرف صغيرة épices نحمرو به الدجاج. ندهنو كامل هذاك ال roulé باش يدير داك اللون الشباب، اللون تاع التحمار. voilà ندهنو كامل هنايا، دهنتو كامل، نديرو في الكوشة ياخذ اللون هذاك الشويه كما قلت لكم، نشعلوه غير من الفوق. حبيتو تحمروا هذه الجهة التحتانيه، كي يتحمر هذا اقلبوه وزيدوا له شوية هذه الخلطة هذه وعاودوا حمروه. ال boudin تاعنا هاد الصلصه كيفاش تحصلنا عليها كما قلت لكم، la sauce اللي طلقها هو نزيد لها شوية ماء، مغرف مايزينا وحبه فرماج. اللي عندها crème fraîche دير غير crème fraîche، تغلي غليه ونتحصلوا على احلى صلصه نقدموها مع ال roulé تاعنا. بسم الله. اكيد يكون منشار خير وخير. خلي ال boudin تاعكم يبرد باش ما يعذبكمش في التقطاع. وانتم تحبوا تقطعوه هكذا ovale، تحبوه مدور رقيق خشين، هذا راجع ليكم. انا نكمل نقطعو، وريت لكم برك كيفاش نقطعوه. شوفوا كيفاش يجي، شوفوا رخامي تاع الصح، يعني جهة بجهة كيفاش كانت ما شاء الله. roulé وعليه الكلام. انا نكمل كامل نقطعو. roulé rôti تاعنا راهو واجد. شفتوا معايا كاع كيفاش خدمناه البنه، واش نقول لكم كي تجربوه تعرفوه. قولوا لي قدموه مع بطاطا، مع زيتون، مع جلبانه، la compagnie تاعو نتوما احرار فيها. انايا قدمته مع البطاطا المقليه، قطعتها هكذا خشان كما تاع المطاعم، اراس هكذا نخدموها. هذيك la sauce شوفوا ما شاء الله، هو طلقها وزدت لها la farine باش تولي لها والفرماج، ولا عندها crème fraîche كما قلت لكم. ديروا شهيتكم في الجنه، دمتم بخير والسلام عليكم. سلام.